الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقيه من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس. عذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم إن عبدك في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبدك ورسولك أصبح فقيرا إلى رحمتك. اللهم أصبح فقيرا إلى رحمتك وأصبحت غنيا عن عذابك. تخلى من الدنيا وأهله. اللهم إن كان زاكيا فزكه
وإن كان مخطئا فاغفر له. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت ربه وأنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت كبست روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته. جئنا شفعاء فاغفر له. اللهم جئنا شفعاء فاغفر له. اللهم جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنه. اللهم اغفر له ذنبه كله دكه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم حاسبه حسابا يسيرا وادخله مدخلا كريما وكن به رؤوفا رحيما. اللهم اغفر لهذه النفس العنيفة المسلمة واجعلها من الذين تابوا واتبعوا سبيلك فقيها من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين. واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم افسح له في قبره ونفر له فيه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم البسه لباس الجنة فافرش له فراش الجنة وافتح له بابا إلى الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده واغفر لنا وله ولسائر المسلمين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. लाइन मुकम्मल दो ना उन्होंने जेडी उन्होंने बनाई। पीछे हो जो भाई, पीछे हो जो। और पैरा करेगी पैरा और नीचे बंद करेगी नीचे बंद और नाचो चला God! Jai Shri Lagi! Jai Shri! Jai! What? Hit! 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 God! नीचे भाग करेगी नीचे भाग God! बाजू भाग करेगी बाजू भाग God! God!